كالعادة يا سادة ابن الحلال لديكم لا خوف عليكم، ونجيب لكم هذا السالب ابن السالب. جان سعد العنزي، مدرسة عالزبي وفيروس طيز العمارة، نايمين كيبورد. اسمع هذا شو يقول هنا، يقول خرط. شوف الكتابة، راح اصعد على المحادثة من البداية. وهاي جيناكم من البداية، هذا واحد. هاي هنا بصم، هو نايم كيبورد. خل نشوف الولد شو يقول له، هذا حسابي. هسه خل نرجع اشوفكم الكتابة. يا قلبي، هاي الكتابة، هاي الكتابة، هاي قدامكم، هذا التصوير يا عمري. امهاتهم هني كان على ابوهم لا ابو حتى العمارة.